صور، عندنا كم صوره حلوة راح تذكرك بناس انت تحبهم وذكرياتهم حلوه، راح نشوفها سوا. يلا. ونسولف شوية عليها، شنو رايك؟ يلا. عموما انت من الناس اللي يحتفظون بصور وهاي لو مو كلش؟ لا، اموت على الصور. ايه. اي. هاي اول صوره. الله، ابو داود. الفنان الكبير. يا كبير فوق الكبير، عمي ابو داود هذا. طبعا المنكوب. المنكوب، هواي تعلمت منه. هاي شنو كواليس اول شيء؟ انه هاي صوره احترافية يعني رايحين ومتصوريها، مو؟ يمر علي، كان مكتبي بسوق الحي قطاع 17، هو قريب علي، يجي لسوق الحي، يجون يمي، كانوا اكثر المطربين يقعدون يمي بالمكتب. نضحك ونسولف لقاءات. اموت على ابو داود، هواي تعلمت منه. وتحياتي الابن عباس، مثقف ورائع واديب ابو داود ذهب. طبعا. هاي عمرها قريب 30 سنة. ايه، ما غنيت وياه مو؟ هواي حفلات انا وياه. حفلة بس ما سجلتوا سوا؟ لا، ما سجلنا. عم اخاف منه، كنت وين اسجل وياه؟ ايه، خوف. خوف. ولحد اخر يمكن ظل صوته. ترى مثقف يخوف، مو عبالك. عنده مكتبه ويوميا يقرا له كتابين. ما شاء الله. ايه، المنكوب. زين.